الجزء الثالث والأخير لهذه النافذة الجميلة جدا الذي عالجت إدخال البيانات مع استدراج الصورة وحذف الصورة وحذف البيانات أيضا. أما نحن اليوم سوف نتعلم ما هي البرمجة الخاصة بالظل التالي والظل السابق. نلاحظ أنه عندما ننقل على الظل التالي يظهر لنا جميع البيانات، وعندما نتوصل إلى آخر البيان يظهر لنا رسالة أن البيانات انتهت. والأمر متشابه بعملية السابق. أما كيف تمت هذه البرمجة؟ نلاحظ الأسطر من هنا. الظل التالي يعالج البرمجة الخاصة بالظل التالي أنه له متغير أول متغير ثاني، يأخذ الأول مسار وجود ملف الإكسل، ثم يوجد متغير يحسب عدد الأسطر الموجودة في هذا الجدول ويضيف لها واحد. عندما المتغير يأخذ ويضيف لها واحد فإذا الآن سوف نتحسس بالبيانات الموجودة. يوجد if صغيرة في البداية تتحسس إذا المتغير الذي تم إضافة له واحد كان يساوي عدد الأسطر زائد واحد فإذا نحن توصلنا إلى آخر سطر. أما في البرمجة إننا الآن في البرمجة التالي والبرمجة مشابهة في السابق لنا أنها تتحسس أننا توصلنا إلى السطر الأخير. فإذا التالي تتوقف فيه عندما رقم المتغير كان يساوي عدد الأسطر زائد واحد، فإذا لا يوجد بيانات لكي يستعرضها. البرمجة تبدأ من هنا ونقول أنه الخلية التي تم التفاعل معها التي تم تحديدها نأخذ منها الاسم، نأخذ منها اسم الأداة الأولى والتي تساوي الخلية الأولى، ونقول بعملية بحث أن هذا الذي تم تواجده الاسم إنه موجود أو غير موجود. إذا كان يوجد خطأ برمجي، خطأ بعملية البحث، تتجاهل هذه الأخطاء ونتابع ونقول الصورة تذهب وتأخذ ما هو موجود في الصور، أو تعرض الصورة التي خاصة بأنه لا يوجد صورة. فإذا تعالج هنا موضوع الصورة أيضا، أنه إذا كان يوجد صورة أو لم يكن يوجد صورة. في النهاية الأداة الأولى والثانية والثالثة الخاصة بالنموذج تعرض ما هو متوافق مع الخلية بالرقم الذي أخذه المتغير بالعمود الأول، والرقم الذي أخذه المتغير بالعمود الثاني والعمود الثالث، وبذلك نحصل على البيانات الخاصة بالتالي. وبإعادة النقل على هذا الظل هذا المتغير يزيد رقم والخلايا تزيد رقم وتظهر لنا السطر التالي والسطر التالي إلى أن نصل الآن إلى آخر سطر. ويظهر لنا أنه لا يوجد أسطر. عندما ننقل على الظل السابق أيضا له متغير أول ومتغير ثاني، والمتغير يتحسس بموقع ومسار الملف. وهنا if تتحسس إذا الاسم الأول والاسم الثاني والاسم الثالث لم يكن مختار، يرجى اختيار المطلوب لكي يتم عملية البحث. أما هنا نقول أن المتغير يأخذ رقم ناقص واحد
الإف تعالج أن هذا الرقم عندما أخذ ناقص 1 إذا كان أكبر أو يساوي الاثنان. لماذا الاثنان؟ لأننا نحن في البيانات بدأنا بالسطر الثاني، فإذا هو يريد أن يستعرض السطر الأول يعرض له رسالة على أننا توصلنا إلى السطر الأول. أما إذا لم يكن متوافق فإذا تعرض الأداة الأولى والثانية والثالثة لما هو متوافق لعملية البحث ونحصل على البيانات الخاصة بهذا السطر. وأيضا نعالج موضوع الصورة ونتحسس بأن الصورة الخاصة بهذا المجال موجود أو يعرض لدينا صورة باسم لا يوجد صورة. هذه البيانات الخاصة، هذا السطر خاص بعملية إضافة والسابق بظل السابق والظل التالي لهذا البرنامج. أخذناه في 3 دروس. تم الشرح القسم الأول لعملية الفرز، ثم الجزء الثاني تم شرح عملية الإدخال مع اختيار الصورة، والجزء الثالث باختيار الصورة مع التالي والسابق. نرجو أن يكون الشرح كافيا ووافيا وأن تستفيدوا من هذه الأفكار البرمجية. نلتقي غدا في برمجة جديدة إن شاء الله.